الصالحين لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت قال أسلمت لرب العالمين لرب العالمين ووصى بها إبراهيم ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون إلا وأنتم مسلمون إلا وأنتم مسلمون أنتم مسلمون